Salam alaikum, salut tout le monde. Fin de la vidéo, on va voir la première partie du système de freinage ABS. Voilà le plan du cours ديالنا هو كالتالي. هذا le plan غادي نحاولوا نبداو بلا raison d'être, la zone d'action de l'ABS, les caractéristiques fonctionnelles, le rôle du système, les constituants bien la constitution, le fonctionnement. في هذا le fonctionnement غادي نحاولوا نشوف le principe, le calculateur, le bloc hydraulique, وغنشوفوا la description ديال le bloc hydraulique, يعني بلا ما غندوزو لي فاز. غيبقاو لنا لي فاز دو فونكسيونمون مع لو شيما électrique غادي نحاولوا نشوفهم في la deuxième partie. Alors on commence par la raison d'être. Lorsqu'un danger impose un freinage d'urgence, un conducteur même entraîné éprouve beaucoup de difficultés pour contrôler l'intensité de son freinage. يعني ملي كيكون عندنا واحد لو فريناج ديرجونس، السائق واخا كيكون يعني سائق اللي هو مدرب كيلقى صعوبة في السيطرة على شدة الكبح. هاد شدة الكبح يقدر تأدي حتى لو بلوكاج ديال لي غو. Le blocage ديال لي غو il peut entraîner premièrement la perte de la dirigeabilité, يعني فقدان التوجيه ديال السيارة. Deuxièmement, augmentation de la distance de freinage. Troisièmement, l'usure des pneumatiques. Quatrièmement, l'accroissement de la probabilité de l'accident. يعني كيتزاد الاحتمال ديال وقوع الحادثة. Le système anti-blocage de roue a pour fonction. Donc هنا غادي نهضروا على les fonctions ديال le système ABS. Premièrement, assurer la stabilité directionnelle. Deuxièmement, diminuer la distance d'arrêt. Troisièmement, ralentir l'usure des pneumatiques. Donc هادو هما les fonctions ديال le système ABS. دابا غادي نشوفوا نهضروا على la zone d'action de l'ABS. Donc كما شفنا في لي كور اللي فاتوا هضرنا على لا ديستانس داري، هضرنا على لاديرونس، لو كوفيسيون داديرونس. هنا غادي نحاولوا نهضروا شويه على لو غليسمون. دونك قبل ما غنمشي لا فورميل ديال لو غليسمون كما كتلاحظوا معايا عندنا واحد لو دياغرام. هاد لو دياغرام فيه جوج ديال لي كورب. كاين واحد لا كورب اللي هي اونفير بالخضر اللي هي لاديرونس لونجيتيدينال، وعندنا واحد لا كورب اون روج اللي هي لاديرونس ترانسفيرسال. هنا كتلاحظوا عندنا واحد البورسونتاج من 0% حتى ل 100% ديال يعني لو غليسمون. من 0% حتى لي زونفيرون ديال 20% هذه هي اللي كتسمى لا زون ستابل. في هاد لا زون ستابل هنايا كنلاحظوا انه لاديرونس كتكون مرتفعه. ملي كنفوتوا 20% كنلقاو انه كاينه واحد لا شوت رابيد ديال لاديرونس ترانسفيرسال. ملي كتكون لا شوت رابيد في هاد لاديرونس ترانسفيرسال كنلاحظوا ان الغليسمون كيرتفع. دونك هنا لا بي اس خصو انترفوني باش ما نوقعوش في هاد لو غليسمون، وباش ما يوقعناش لو غليسمون ما خصناش لي رو يتبلوكاو. غادي نحاولوا نشوف لا فورمول ناخذ واحد لي فالور باش يبان لنا التاثير ديال لو بلوكاج ديال لي رو في لو غليسمون. دونك كما كتلاحظوا عندنا لو غليسمون اللي هو G égale la vitesse du véhicule moins la vitesse de rotation de la roue divisé par la vitesse du véhicule fois 100. هذه هي لا فورمول. لاحظوا معايا إلا خديت أنايا هاد لوكا لا فيتاس ديال لو فييكول كيساوي لا فيتاس ديال لا روتاسيون ديال لا رو. دونك غنديرو في موان في ار غتساوي زيرو. دونك شنو غتولي عندنا لا فورمول؟ يعني غيولي عندنا لو غليسمون جي كيساوي 0%. دونك هنا 0% صافي دير حنا في هاد لا زون كي ستابل. دونك حنا مزيان لا زون كي ستابل. ولكن ملي كيوقع له بلوكاج ديال لا رو الا لا فيتاس ديالها وصلات
لا فيتاس دو روتاسيون يعني وصلت 0 متر بار سكوند، اشنو غتولي لا فورمول؟ غتولي عندنا لو غليسمون غادي يساوي في في على في في فوا 100 اللي هو غادي يعطينا ان لو غليسمون غادي يولي كيساوي 100%. دونك الا كان عندنا الغليسمون 100% دونك هنا راه صعيب باش نتحكموا في لا ديريجابيليتي ديال لو فييكول ديالنا. دونك هنا لا بي اس جا باش ايفيتيو هاد لو بلوكاج ديال لي رو، يعني لا بي اس كيمنع لو بلوكاج ديال لي رو. فوالا هنا غندوزو نشوفو لي كاركتيرستيك فونكسيونيل ديال لا بي اس. دونك كيما كتلاحظوا هنايا عندنا لا بريسيون ديال المتر سيلندر، وعندنا هنايا لي بريسيون ريغولي، وهنا كنلقاو عندنا لا بي اس. صافو دير انه لا بريسيون ديال لو متر سيلندر كتفوت على لو سيستيم ولا لو بلوك هيدروليك ا بي اس، عاد كتمشي لي سيلندر دو رو او بيان لي زيتريي. اشنو كيدير لا بي اس؟ لا بي اس كيدير لا ريغولاسيون de pression de freinage pour éviter le blocage du roue et conserver le pouvoir directionnel. في le système de freinage conventionnel اللي شفناه la pression كتجي من le moteur cylindre كتمشي directement à travers les canalisations vers les étriers de frein ou bien les cylindres récepteurs. هنا لاحظنا أن la BS تانستالا ما بين le moteur cylindre et les étriers de frein باش يقدر يدير لنا لا ريغولاسيون ديال لا بريسيون، دونك حسب لي انفورماسيون اللي كيجيو من لي كابتور دو رو. فوالا هنا une remarque: le seuil de connexion et de déconnexion de l'ABS se situe aux environs de 4 à 8 km. دونك يعني هنا l'ABS ابتداء من 4 حتى 8 كيلومتر بار كيبدا يخدم. وعاوتاني ملي كنجيو مثلا عندنا اون فيتاس اللي هي كبيره، كل ما نقصت لا فيتاس ملي كنوصلوا في هذا الانترفال يعني لا بي اس كتوقع له ان ديكونيكسيون، يعني ما بقاش خدام. فوالا هنا غادي نحاولوا نشوفوا لو رول ديال لو سيستيم اونتي بلوكاج دي رو. الوغ لا بي اس consiste à défreiner, voilà هنا كزولا défreiner une roue qui atteint ou se rapproche trop de la zone de blocage. يعني لا بي اس كيدير لو ديفريناج ديال واحد لا رو اللي سوا كتبلوكا ولا قريبه باش تبلوكا. Alors il permet de réguler la pression régnant dans les cylindres récepteurs de frein afin que les roues restent dans une plage de glissement de l'ordre de 20%. يعني كيحاول لا بي اس باش يخلينا ديما نبقاو في ديك لا زون ستابل، لا زون ستابل. فوالا هنايا غادي نحاولوا نشوفوا لي كومبوزون ديال لو سيستيم. الور نبداو بليليمون نيميرو 1. دونك ليليمون نيميرو 1 ديجا راه حنا متعودين عليه شفناه اللي هو لو متر سيلندر. عندنا ليليمون نيميرو 2 سي لاسيستونس دو فران، يعني سي لو سيرفو فران. ليليمون 3 اللي هو لي زيتريي دو فران. فوالا وعندنا ليليمون 4 سي لا رو دونتي. وجيست حدا هادي ليليمون 4 كنلقاو واحد ليليمون 5 اللي هو كابتور دو فيتاس دو رو. فوالا عندنا ليليمون 6 هنايا اللي هو لو كوريكتور دو فريناج. هنا كنشوفوا عندنا ان بلوك هيدروليك بلس لو كالكيلاتور. عندنا ليليمون 8 سي لو كونتاكتور دو ستوب. ليليمون 9 فوالا هو هنايا ليليمون 9 سي لو فويون دو كونترول، يعني هاد لو فويون هذا كيكون عندنا في لو طابلو دو بور. وليليمون 10 سي لا بريز دو دياغنوستيك. دونك لا بريز دو دياغنوستيك هي هادي، فوالا هي اللي كنستعملوها باش نخدمو بلوتي دو دياغنوستيك، يعني باش نقراو لي ديفو اللي عندنا في لو كالكيلاتور. دونك كيما كتلاحظوا هنايا في هاد لو شيما ديالنا كنلاحظوا 3 ديال لي كولور. عندنا لا كولور روج اللي هي سيركوي هيدروليك، كما كتلاحظوا هنايا سي لو سيركوي هيدروليك. هاد لو سيركوي هيدروليك كما كتلاحظوا كنلقاو له كيجي من لو متر سيلندر
كيدخل لو بلوك هيدروليك عاد كيخرج باش يمشي لي زيتري. فوالا هذا هو باش قلنا انه لا بي اس كيكون يعني كيتحط ما بين لو متر سيلاندر مع لي زيتريي او بيان لي سيلاندر دو رو. عندنا لا كولور فيرت. هاد لا كولور فيرت سي لو سيركوي الكتريك اونتري انفورماسيون. يعني هنايا لاحظوا انه لي كابتور chaque roue عندها ان كابتور. دونك هاد لي كابتور هادو كيعطيونا دي زانفورماسيون اللي هما كيدخلوا لو كالكولاتور. يعني كتجي لانفورماسيون من لو كابتور لو كالكولاتور. وعندنا لا كولور بلو اللي هو سيركوي الكتريك سورتي انفورماسيون. يعني ديك لي زانفورماسيون اللي كيجيو للكالكولاتور كيدير لهم لو تريتمون. اون فوا كيدير لو كالكولاتور تريتمون ديالو كيعطي دي كوموند. دونك هادو هما اللي ممثلين هنايا ب لا كولور بلو. فوالا هنا غادي نحاولوا نهضروا على لو برانسيب دو فونكسيونمون. Alors, le système ABS sous-rajoute au système de freinage conventionnel. Tant que les roues sont stables, l'ABS reste passif. Donc, هنا لاحظ معايا. Tant que les roues sont stables, l'ABS reste passif. Les pressions admises dans les étriers de frein sont celles générées dans le mètre cylindre par le conducteur. يعني أنه كما قلنا le système ABS il se rajoute au système conventionnel. راه تزاد على système conventionnel. Autant que les roues sont stables, l'ABS reste passif. يعني ملي ما كيكونش عندنا البلوكاج في لي رو l'ABS كيبقى باسيف. يعني ما كيخدمش. لي بريسيون ادميز يعني لي بريسيون اللي كنلقاو في لي سيلاندر ريسيبتور او بيان في لي زيتريي هي نفس البريسيون اللي كتكون عندنا في لو متر سيلاندر. يعني ما كتوقع لهاش اون ريغولاسيون. لقينا اكس بار في لو متر سيلاندر نلقاو اكس بار في لي تريي. Lorsque le calculateur détecte le débit d'instabilité d'une roue, il empêche la poursuite de sa montée en pression. Donc هنا ملي الكالكولاتور كيديتيكتي واحد الديبي ديال الانستابيليتي يعني واحد لا رو ما بقاتش ستابل هنا كيتدخل الكالكولاتور. شنو كيدير؟ اول حاجه كيديرها هو كيمنع لا مونتي ديال لا بريسيون في هذيك لا رو. بحال الا كيعزل هذاك لي تري ديال ديك لا رو على لو سيستيم الاخر باش تبقى لا بريسيون في ديك لا رو كونستانت ما تزيدش. هنايا si l'instabilité se poursuit, la pression est diminuée rapidement. إلى الكالكولاتور لاحظ أنه ميم سي إيزولا داك لي تري على لو سيستيم لاحظ أنه مازال كاين لو بلوكاج في لارو. يعني لارو مازال راها انستابل. هنا il va diminuer rapidement la pression. كيديميني لا بريسيون في هذاك لي تري. Lorsque cette roue réaccélère, la pression de freinage effectue une succession de montées en pression lente jusqu'à ce que la roue présente à nouveau une tendance au blocage. Et le cycle recommence. يعني هنايا هاد المراحل ou bien هاد les phases كيتعاودوا دونك على شكل ان سيكل. هذا سي ان سيكل وهذا لو سيكل هذا يعني كيتعاود من 4 حتى ل 10 ديال المرات في لا سكوند في الثانيه. يعني كيفريني لارو ملي كتبلوكا لارو كيدير لو مانتيان دو بريسيون ابري لو مانتيان كيدير لا شيت دو بريسيون يعاود يولي لا مونتي اون بريسيون. هي دونك هذا سي ان سيكل اللي هو كيتعاود من 4 حتى ل 10 ديال المرات في لا سكوند. Le conducteur s'aperçoit d'une régulation ABS par les pulsations de la pédale de frein. هنا كنلاحظوا انه ديك لا ريغولاسيون اللي كتوقع في لا بي اس يعني في البلوك هيدروليك كتسبب لنا واحد لي بولساسيون في لا بيدال دو فرين. يعني لو كونديكتور كيحس بواحد لي بولساسيون او بيان واحد لي فيبراسيون في لا بيدال دو فرين. هاد لي بولساسيون ils sont dus au refoulement du liquide de frein. يعني ناتجين على لو refoulement ديال لو liquide de frein في لو متر سيلندر. فوالا هنايا غادي نحاولوا نشوفوا un peu le calculateur. Le calculateur détermine une vitesse de référence
du véhicule à partir des roues diagonalement opposées. Et calcule ensuite la vitesse, l'accélération et le glissement de chaque roue. Alors, إلا لاحظنا هنايا في هذا الشيما كنلاحظوا أنه لو كالكيلاتور هو هذا. هاد لو كالكيلاتور كيجيوه لي زانفورماسيون من لي كابتور دو رو. هاد لي زانفورماسيون اللي كيجيو من لي كابتور دو رو كيدير لو تريتمون ديال لي زانفورماسيون وكيعطي لي كوموند لي زاكتياتور. لي زاكتياتور اللي عندنا هنايا كما كتلاحظوا عندنا اول اكتياتور هما لي زيليكتروفان. عندنا لو رولي دو سيكوريتي، عندنا لو فويون وعندنا لا بريز دو دياغنوستيك. يعني هاد لو كالكيلاتور لو تريتمون ديالو il se base sur les informations ديال هاد لي كابتور دو فيتاس دو رو. لاحظ معايا هنا اون كا دو ديفو، يعني ملي كيكون عندنا اون ديفايونس في لو سيركوي، يعني لو سيركوي الي ديفايون. ان سيركوي دو سيكوريتي ديكلانش ان سينيال دو ديفو اللي هو لو فويون 7. يعني اون فوا كتوقع لا ديفايونس في لو سيركوي عندنا واحد لو فويون اللي هو كيشعل في لو طابلو دو بور. هاد لو فويون اللي كيشعل في لو طابلو دو بور كي انديكي لنا انه لا بي اس il n'est pas fonctionnel، يعني لا بي اس ما خدامش، باش لو كونديكتور يعرف انه ما عندوش لو فريناج ا بي اس، دونك باش يدير حسابه. دوزيامون il coupe l'alimentation de l'électrovanne par l'intermédiaire du relais de sécurité 6. donc هاد لا كوبور في l'alimentation يعني كترجع لو سيستيم ا بي اس اور سيرفيس، يعني بحال ما عندناش لو سيستيم ا بي اس، بحال عندنا لو سيستيم دو فريناج كونفونسيونيل اللي كنا هضرنا عليه في الاول. Maintenant, on va voir la description du bloc hydraulique. Voilà. Donc, كما كتلاحظوا هنايا voilà les éléments ديال le bloc hydraulique. L'élément 1 c'est le calculateur. Voilà, هو هذا هنايا. L'élément 2 c'est l'accumulateur. L'élément 3 c'est le clapet d'aspiration. L'élément 4 c'est moteur, يعني هذا c'est un moteur électrique. L'élément 5 c'est la pompe hydraulique. Alors هذا le moteur électrique هو اللي كيونطريني هاد لا بومب 5. عندنا 6 سي لو كلابي دو ريفولمون. كما كنعرفوا كاع لي بومب فيهم كاين الكلابي داسبيراسيون كيكون لو كلابي دو ريفولمون. هنا عندنا واحد 7 سي امورتيسمون. هنا امورتيسور هو اللي كيدير لامورتيسمون ديال بريسيون. عندنا ليليمون 8 اللي هو كلابي اونتي روتور. وعندنا ليليمون 9 اللي هو كابتور فيتاس، كابتور فيتاس ديال لي رو. هنايا كنلاحظوا سي ليليكتروفان دادميسيون، وهنايا سي ليليكتروفان دي شابمون، الكتروفان دي شابمون. دونك هذه هي لا ديسكريبسيون ديال لو بلوك هيدروليك ا بي اس بوش 5.3. دونك هنايا غادي نوقفوا هاد لا بريمير بارتي، وفي لا دوزيام بارتي غادي نحاولوا نهضروا على لي فاز دو فونكسيونمون باش نحاولوا نشرحوا كل إليمون هنايا شنو هو الدور ديالو، يعني لا فونكسيون ديال شاك إليمون وكيفاش كيخدم شاك إليمون في لو سيستيم.